سالو. دونك في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نشوفوا واحد الدرس مهم بزاف. اللي كيبغي يتعلم فرنسي وما عندوش هاد لا باز هادي راه عمرو ما يعرف الكلمات. وابسط حاجه هي بعدا تعرف الكلمه واش مؤنث واش مذكر. ابسط حاجه في فرنسي. باش انت باغي تتعلم فرنسي وانت ما كتفرقش بين هذه مؤنث وهذه مذكر، هنا كاين مشكل. اذا كي غادي نديرو نعرفوا واش الكلمه مؤنث بالفرنسي ولا مذكر، ماشي غادي ينزل علينا الوحي. كاينه قاعده سهله. مثلا كتلقى شي واحد مثلا كيعرف يكونجوغي لي فيرب ديال البروميير جروب كاملين. شنو غتقول؟ يا سعداتو كيعرف يكونجوغي اي فيرب حطيتيه ليه كيكونجوغي. لا، راه هو حافظ غير لي تيرمينيزون او اس او ان اس او زد او ان تي وكيطبقهم على لي فيرب كلهم. واخا ما يعرفش هو كاع داك الفيرب شنو كيعني بالعربيه، راه كيطبق عليه قاعده وصافي. حتى داكشي اللي غادي نشوفو اليوم في هاد لا فيديو. انا نعطيكم يعني القواعد اللي غادي تطبقهم باش تعرف بلي هاد الكلمه مؤنث، وكاينين عاوتاني قواعد اللي كيخليونا نعرفوا بلي هاد الكلمه مذكر. اذا نبداو لي مون فيمينين. اذا نشوفوا القواعد اللي عندنا اللي يخليونا نعرفوا كلمات راهم مؤنث. نبداو بعدا بالمؤنث وعاد نشوفوا المذكر. اولا لا بروميير شوز لي مون كي سو تيرمين بار انسه، يعني الكلمات اللي في الاخر ديالها فيها اونس، هذه كتنطق اونس اللي فيها انسه راها مؤنث. باغ اكزومبل لا توليرانس تسامح، لومبيونس، لاسيرونس، لا كونيسانس. هاد يعني كاين بزاف راه ما كيتعدوش، ولكن المهم انت ما يمكنش تعرف كل شيء. اللي كيساليو بأونس راها مؤنث. الكلمات اللي كيساليو دابا ب اونس حتى هي اونس، ولكن او الاخرى ب ا وهذه او ان سي او. لورجونس، ليسونس، لاندورجونس. وعندنا اكسبسيون. اكسبسيون يعني حاله خاصه اللي هي كتسالي بأونس ولكن مذكر ماشي مؤنث. حاله خاصه هي لو سيلانس. كاين عندنا بزاف الكلمات يعني لي زيكسبسيون، ولكن حنا نشوفوا لي زيكسبسيون اللي هما فريكون اللي حنا كنقولوهم بزاف. ات اللي كتسالي او دو تي او. لا سيغاريت، لا فييت، لا تواليت، لا سوسيت، لا ميزونيت. وعندنا بزاف عاوتاني في هذه كاينه اكسبسيون حاله خاصه يعني اللي هي فيها ات ولكن لو سكوليت. اد، لا غروناد، لا سالاد، لا بالاد. هنا غروناد كاين اللي كيعرفها يعني قنبوله صغيره. هنا غروناد الرمان، الرمان. اس كاينين عندنا بزاف وهذه شويه قليله. لا بريس، لا بريس صحافه، لا برانسيس. انا ما عرفتش بزاف الكلمات. المهم كتعرف انت القاعده واللي بانت لك فيها اس راها فيمينين. اس دونك هذه خليتكم نتوما تقلبوا عليها، كنعطيكم التمرين في الاخر. وليت قلت بزاف اللي ما غاديش يخدم داك التمرين انا نطول به الفيديو. مره نعطيكم شي حاجه نتوما تقلبوا تخليوها لي في لي كومونتير. عطاوني الكلمات اللي فيهم في الاخر اس وهما فيمينين. اللي كتسالي بال في الاخر عاوتاني عندنا بزاف، ما بغيتش نبقى نكتب الكلمات بزاف ونطول. دونك باغ اكزومبل هنا الجمع ديال كلمه لي لونتي. لي لونتي عندكم شي حاجه ديجا في بالكم كتعرفوهم خليهم ليا في لي كومونتير. تي او، تي او اكسون، تي او اكسون. لا بيتيي الشفقه، لا ليبرتي الحريه. عندنا بزاف. لا رياليتي اللي كتسالي سيون. لا بروبوزيسيون اقتراح، لا بروبورسيون، لاديسيون، ليكسبليكاسيون. زيون هنا كتقرا زيون. لا تيليفزيون، لا ديسيزيون. الديسيزيون هو القرار. والكلمات راهم ما كيتسالاوش وماشي ضروري انت تعرف الكلمه شنو كتعني بالعربيه. انا ما كنشرحش بالعربيه دابا، زعما ما كنشرحش كل كلمه بالضبط بالعربيه حيت ماشي هو المهم. المهم تعرف الاخر ديالها باش كيسالي. اي او ان اس بلوتو ايون، اي او ان اون اكسبرسيون. هنا عندنا يعني سيون والزيون ايون. از اللي كيساليو باز. دونك هنا هادي عاوتاني خليتكم ما خليتكمش خليتكم تقلبوا عليها اللي انا كاتباها لا شيز يعني شوف دين خليتكم تقلبوا عليهم.
هذه اي العكس ديالها، هذه اللي خليتكم تقلبوا عليها. شي حاجات اللي كنشوفهم يعني قلال بغيت نعذبكم شويه تبحثوا عليهم. اود اللي كتسالي بأود على فان. لا سيرتيتود كنعطيكم دابا نحاول نعطيكم اكزامبل باش ما نطولش في الكلمات بزاف. تي اكسون كنت ما درتش واحد ليكسيبسيون. لا بيتيي، لا فيرتي، لا ليبرتي، هنا كاين اكسيبسيون. كلمات اللي هما مذكر فيهم تي او، ليتي، لو كوتي، لو باتي، لو كوميتي، وكاين بزاف، ولكن على الاقل تعرفوا اللي هما كنستعملوهم بزاف وهما مذكر، اللي كنستعملوهم بزاف وهما مذكر. تي او يعني ما فيهاش اكسون، هذه عاديه. لا ليست، لا بلانت، لا سويت. دونك في تي او كاين عندنا بزاف. باغ اكزومبل qui se termine par ur, la couverture, la voiture, la nature. دونك انا كنكتب غير هادوك اللي كنستعملوهم بزاف. دابا نشوفوا القاعده اللي تخلينا نعرفوا لي مون ماسكولين باش كيساليو عاوتاني في الاخر باش نعرفوهم. مون gouvernement, département, le déplacement, le changement. يعني هنايا اللي عندنا كيساليو بمون هادو ماسكولين مذكر. او اللي كيساليو ب او ا يو oiseau, manteau. وعندنا اكسبسيون لو الماء مؤنث. ار ما كتنطقش دي. ار le renard, le clochard, bavard, hâte, le chocolat, le chat, le chocolat. Teur, monteur, un destinateur, un émetteur. émetteur ou destinateur هو المرسل اللي كيكتب الرسالة. âge, le ménage, le nuage, le ménage, le nuage. بيان سور عندنا بزاف اللي فيهم âge، وهنا عندنا دي زيكسيبسيون، حالات اللي هما عندهم âge ولكن مؤنث. لا كاج، لا باج، لا بلاص، لا بلاج. هادو اللي معروفين بزاف كنقولوهم وهما مؤنث، يعني هاد القواعد خصهم يتحفظوا. ال لو جورنال، لو لوكال، لو مونتال. فون غادي باينه تليفون، لو تليفون وايفون. وعندنا بزاف الكلمات كيساليو فون، ولكن ديك الكلمات ما عمرنا ما استعملناهم، ما كنستعملوهمش، وصعاب اننا نكتبوهم ولا نقولوهم ولا ما نحتاجوهمش. فيهم فون عمرنا ما غادي نحتاجوهم، علاه انا ما كتبتهمش. يعني حنا نشوفوا غير ساهل بعدا اللي حنا كنخدموا به وكنحتاجوه بزاف. كيبقى انك تمشي تبحث على الكلمات وتزيد توسع في الكلمات، كتبقى هذيك انت يعني كيبقى بحث خاص ديالك انك تزيد تعرف كلمات اخرين. ولكن حنا اهم حاجه هي نشدوا الكلمات اللي حنا كنعرفوهم نضبطوا بهم القواعد. وهاد القواعد ماشي كيتلاحوا حيت هكا ما تعقلش عليهم، راه الضوخ ما بين القواعد اللي كيساليو في الاخر فيمينا ومؤنث ومذكر كيتشابهوا. اذا خصك تكتبهم في ورقه، كل حاجه ترتبها بوحدها كلمات، ومن بعد مره تبقى تزيد على ديك الكلمات شي كلمات اخرين، منها كتكتسب كلمات، منها كتزيد تعقل على القاعده.